روتين جديد ونهار جديد. اول حاجة تنحيد ليا العجينة هي الاولى تنطيبها في الصباح باش ترتاح، من بعد كندوز نجمع الدار، واخر حاجة تندير هي الفطور. صراحة الدار كتصبح مرونة واخا كنجمعوها في العشية، سبحان الله القاعدة هي القاعدة. صافي وكنخلي الفطور هو الاخر هكا باش نجلس نتصنت ليه. وهاد la tarte هادي كنت درتها البارح في العشية، صراحة كتجي زوينة بزاف، tarte amandine كتجي غزاله وناجحة كما تيبان لكم في الصورة، وكتجي لذيذة المذاق ما نقول لكمش. اكيد غنخليها لكم في فيديو بوحدها ما ندخلهاش لكم وسط روتين. وهنا دزت درت الغدا للدراري، درت لهم غير pain de mie مع شوية ديال ال fromage و la dinde fumée. صافي ودرت لهم بيضة مسلوقة ونوغيت وشوية ديال ال dessert. وصافي في العشية ضروري كنصايب ليا قهيوه هكا في العشية، ما يمكنش ما نديرهاش. صافي صايبنا لنا جوج قهيوات وجلسنا نصنتوا ليهم. كان هذا هو الفيديو، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. ولا عجبكم les vidéos ديالي ما تنسون التشجيع like و partage.